السلام عليكم. وعليكم السلام. اسمي خولة، ما اسمك؟ اسمي خديجة. كيف حالك؟ بخير والحمد لله. وكيف حالك أنت؟ بخير والحمد لله. السلام عليكم. وعليكم السلام. اسمي خولة، ما اسمك؟ اسمي خديجة. كيف حالك؟ بخير والحمد لله. وكيف حالك أنت؟ بخير والحمد لله. السلام عليكم. وعليكم السلام. اسمي خولة، ما اسمك؟ اسمي خديجة. كيف حالك؟ بخير والحمد لله. وكيف حالك أنت؟ بخير والحمد لله.